عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة على قناة تسمين الخرفان ودليل المربي. النهاردة بنتكلم عن علاج الكحة والسعال في الأغنام، الأسباب والعلاج بالتفصيل والدليل. لو أول مرة تشرفنا في القناة دوس على زر الاشتراك ودوس لايك لو الفيديو عجبك عشان الفيديو ينتشر. الكحة والسعال أسباب الالتهابات الرئوية والبكتيرية أو فيروس عند الأغنام. أيضا ممكن يعود السبب إلى ديدان الرئة، ولذلك يعتمد العلاج على عدة أسباب. لكن قبل أن نتكلم عن العلاج هنتكلم إزاي تقي أغنامك من هذا المرض. في البداية بص يا صديقي، ديدان الرئة تكون سبب في الكحة عند الأغنام، وإذا كانت ديدان الرئة هي السبب في الكحة والسعال لدى الأغنام فيلزم علاج ديدان الرئة من البداية، وبذلك تتجنب أمراض الكحة والسعال. يبقى إنك تعالج الكحة والسعال بالديدان الرئة إنك تعطي دواء باستمرار للأغنام اللي هو طارد للديدان مثل إرافامكتين أو البندازول بالجرعة المناسبة. الرافامكتين بيعالج ديدان الرئة، وايضا البندازول بيعالج ديدان الرئة. فانت لو عالجت ديدان الرئة من البداية تجنبت الاغنام من الكحة والسعال. ايضا من الوقاية من هذا المرض يا صديقي اعطاء فيتامين داعم مثل فيتامين اي دي او فيتامين سي حسب ارشادات الطبيب البيطري. الفيتامينات ديت تعالج الأغنام من الأمراض اللي بتؤدي إلى الكحة والسعال عند الأغنام. فيتامين إي دي أو فيتامين سي أو رافامكتين أو البندازول، الأمور ديت بتعالج من البداية أعراض الكحة والسعال. احنا بقى هنخش عن علاج الكحة والسعال. لو انت بقى الكحة والسعال تمكنت من الخروف والخروف بقى مريض جدا وبيكحش كحة شديدة جدا، ايه هو العلاج؟ هنقوله في اخر الفيديو، لكن احنا بنقول الاسباب في الاول والوقاية منها. ايضا لو عندك حيوان مصاب بالكحة والسعال اعزله بعيد عن القطيع عشان مش يعدي الاغنام السليمة. ايضا يا صديقي الغرفة اللي انت هتربي فيها الاغنام تكون غرفة مربعة، غرفة معروف ان كل خروف ليه 1.5 متر مربع، وتكون غرفة ممنوعة من تيارات الهواء. ايوه بيخشها هواء وكل شيء، بس تكون ممنوعة من تيارات الهواء الشديدة. تكون تيارات الهواء معتدلة وداخلة بطريقة جيدة وباتجاه جيد، وأشعة الشمس تخش المكان، والمكان يكون دافئ من البرودة عشان البرودة والجو البرد الشديد بيؤدي إلى التهاب في الرئة وبيؤدي إلى الكحة والسعال يا صديقي. وعايزك تخبرني في التعليقات كم هو عمر الخروف ووزنه، وهل يوجد رشح من الأنف عند الخروف. رقم 2، هل توجد حرارة أو صعوبة في التنفس لدى الخروف. وفي النهاية هنقول علاج الكحة والسعال لو عندك الخروف مرض شديد جدا وبدك تعالجه. رقم 1 من العلاج وهو الكحة والسعال دوت أحبتي التهاب بكتيري عند الخروف. الأوكسي تتراسكلين بيعالج التهاب الكحة البكتيري. الأوكسي تتراسكلين طويل المفعول بيعالج التهاب البكتيري للكحة في بعض الحالات، وأيضا التايليوسين في بعض الحالات. في العلاج النهائي اللي هو الأوكسي تتراسكلين طويل المفعول ده بيعالج الكحة والسعال لدى الأغنام بعد إرشادات الطبيب كم مرة في الأسبوع. أنا رأيك يهمني جدا جدا في التعليقات، اكتب رأيك، و لو حابب تسأل سؤال اكتبه في التعليقات. وأرجو نكون استفدتم بالفيديو وعجبتكم الحلقة. وأنا تأخرت عليكم في عمل فيديو لأن كان عندي مشكلة في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم.